السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. لا تنسوا الاشتراك على قناتكم مفتاح الحياة وتفعيل الجرس حتى تتوصلوا بالفيديوهات الجديدة. لايك للفيديو وشير لمشاركته مع غيركم. إذن في فيديو اليوم سأتشارك معكم وصفة رائعة جدا للتخلص من نزلات البرد والإنفلونزا التي تصيبنا في هذا الوقت البارد. وكما تعرفون نزلات البرد أو الزكام والكحة أيضا هي من الأمراض التي تصيب الجهاز التنفسي، والتي ترافقها العديد من الأعراض من احتقان الحلق، سيلان الأنف، ارتفاع درجة الحرارة والآلام الشديدة في الجسم. وتزداد خصوصا في هذا الفصل نظرا تقلبات الطقس الشديدة، كما أنها تستمر في العادة من أسبوع إلى 10 أيام. لذلك يلجأ العديد منكم إلى استخدام العديد من الطرق للتخلص منها، سواء كانت طبعا عبر اللجوء للأدوية الطبية أو للعلاجات المنزلية الطبيعية. لأن في هذا الفيديو كما قلت سأقترح عليكم وصفة رائعة جدا طبيعية للتخلص من هذا المشكل، وسنستعمل فيها المكونات الآتية. أولها الثوم. كما تعرفون الثوم من الأطعمة التي تحتوي على خصائص مضادة للأكسدة والميكروبات والفيروسات، كما أنه يعد من المضادات الحيوية. كما أن الثوم يمكنه أن يزيل الاحتقان ويعمل أيضا كمقشح، لذلك فالثوم رائع جدا إن استهلكناه حتى في الطبخ في هذا الوقت، لأنه يرفع كثيرا من مناعة الجسم ويقينا من الإصابة بنزلات البرد، الكحة والزكام وغيرها. وسنحتاج أيضا في الخلطة للزنجبيل الطازج، هو الآخر من الأعشاب الطبيعية التي تعالج نزلات البرد والكحة، حيث إن له خصائص طبيعية مضادة للالتهابات، تقوي جهاز المناعة ليحارب كافة الفيروسات والأمراض المختلفة. وسنحتاج أيضا في هذه الوصفة لكوب من الحليب، يعني كوب متوسط من الحليب. هو الآخر يحتوي على العديد من الفيتامينات، وأيضا يحتوي على فيتامين د الذي يرفع من مناعة الجسم. إذن هذه هي المكونات. لنمر الآن لعمل هذه الوصفة. إذن سنحتاج لكسرولة لأننا سنقوم بغلي هذه المكونات. سأضع أولا الحليب، وطبعا سأقوم بإزالة قشر الثوم لأضعه في الحليب هو الآخر، يعني فصين صغيرين فقط. كما تعرفون هو قوي جدا. إذن والفص الثاني، وطبعا سنحتاج لقطعة من الزنجبيل الطازج. سأقوم بإزالة هذا الجزء أولا، وسأخذ شريحة رقيقة من الزنجبيل. إذن ها هي شريحة رقيقة كما قلت فقط، سأضعها مع الحليب والثوم. والآن سأقوم بوضع الكل على النار، وكما قلت نضعها على النار حتى تصل لدرجة الغليان. طبعا كل المواد الموجودة في الزنجبيل والثوم تخرج وتفرز في الحليب لنستفيد منها. بعد إزالة الكل من على النار نقوم بتصفيته للحصول على الحليب فقط، ثم نقوم بتحلية هذا الحليب بالعسل. إن شئتم يمكنكم شربه هكذا، وإن أردتم أن يكون مذاقه أحلى أضيفوا العسل القدر الذي تحبون. سأضيف تقريبا ملعقة صغيرة منها، حسب كمية الحليب. أيضا نخلط جيدا حتى يذوب العسل، وبعد ذلك نتناول هذا الشراب، يجب أن يكون ساخن نوعا ما حتى نستفيد منه. يمكنكم تكرار هذه العملية 3 مرات في اليوم، صباحا قبل الإفطار، وأيضا قبل الغداء، وأيضا قبل العشاء، وبالتحديد قبل
الخلود للنوم حتى نستفيد أكثر من هذا الشراب. بالمداومة عليه ستأخذون نتيجة رائعة جدا في ظرف 3 أيام. ستلاحظون أن الأعراض قد بدأت تخف كثيرا، يعني نزلة البرد، الاحتقان، الكحة، وأيضا الشعور بالتعب سيخف كثيرا جدا. إذا أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذه الخلطة. لا تنسوا لايك للفيديو، شير لمشاركته مع غيركم حتى يستفيدوا هم أيضا. وإن كان لكم أي استفسار أو تريدون المزيد من الشروحات لا تترددوا في ترك تعليق، وزوروا صفحتنا وموقعنا مفتاح الحياة. انضموا أيضا للجروب على الفيسبوك وتابعوني على الانستغرام. شكرا على انضمامكم لقناة مفتاح الحياة وعلى تعليقاتكم الرائعة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.